التسوس هو لا كاري دونتير. دونك السوسه باش تجي في الفم يلزم لها 4 لي فاكتور. يلزم لها دونك الماكله، يلزم لها لي بكتيري، يلزم لها دون المام باش سوا كاريي، ويلزم لو طون. هادو هما لي 4 فاكتور اللي يلزم باش يكونوا كاع على الضربه باش تكون اون كاري. دونك لو كان نحيو ان دي فاكتور لا كاري نو بو با سو ديفلوبي. دونك لو كان نحيو لي بكتيري ولا الماكله ولا لو طون ولا لا دون ما تنجمش تكون لا بكتيري. سي بور سا حنا نبروسيو سناننا و دومون تو الطون الناس باش يبروسيو سنانهم باش نتفاداو هاد السوسه لا كاري دونتير. عند لونفون لادولت لادوليسون لو فيو تو الموند كاع عندهم لا ميم تما كاع عندهم لا ميم باثولوجي هادي. وشنو هي مراحل تطور تسوس الاسنان؟ دونك السوسه تاع الاسنان مع الاول تكون بيان سور ثقبه صغيره في لي ماي، تحفر في لي ماي هي لا بارتي اكستيريور تاع لا دون، من بعد تلحق لا دونتين اللي هي تحت لي ماي، ومن بعد تلحق لو نير. دونك هذو هما لي 3 زيتاب اللي كاينين مراحل تاع التسوس. اذا لحقت لو نير توجع بزاف لا دون، هذيك هي اللي حنا نقولوا لها لا غاج دو دون. فوالا، وبعد التسوس تاع لو نير حدير ان ابسي. وشنو هي الاسباب المختلفه التي تعرض الاسنان للتسوس؟ الاسباب المختلفه هي بيان سور لو مونك ديجين. واحد كي ما يبروسيش سنانو مليح يجوه دي كاري. ينجم واحد يبروسي مليح سنانو ويجوه دي كاري مي سا ريست رار. مي بصح واحد لو كان يسو بروس بارفيتمون لي دون يريسبكت بارفيتمون لي ريغل ديجين ما يجوهش دي كاري. كيف يقوم طبيب الاسنان بتشخيص الاسنان المسوسه وتحديد نوع التسوس؟ المرحله اللي وصلت ليها فوالا، دونك طبيب الاسنان هو اللي يديسيدي واش من مرحله لحقت ليها لا كاري باش يشوف كيفاش يعالجها. باسكو الناس يحسبوا بلي يقول لك بلومباج هي نو، بلومباج راهو حاجه كبيره، علم كبير لداخل، كاين بليزيور تكنيك و بيان سور يفو بوزي لو بون دياغنوستيك. يفو واحد يلقى دابور لا كاري وشنو تما واش المرض تما لو بروبليم، كي يلقى وين راه لو بروبليم il pourra soigner la carie. Donc si c'est une carie superficielle صغيرة عندها بلومباج سبيسيفيك، إذا سي une carie profonde عندها تسمى دي تكنيك سبيسيال، وإذا لحقت لابسي ولحقت لو نير يفو نحو لو نير كيما الناس يعرفوا نديرو اون ديفيتاليزاسيون نحو لو نير. كيف يتم علاج تسوس الأسنان؟ فوالا بلومباج. دونك لي باسيون يروحوا عند الدونتيست نقيو لهم هذاك لا كاري و on remplace le tissu perdu par des composites très esthétiques. فوالا تما باش واحد كي بلومبي السنه تاعو ما تبانش كاع بلي راه مبلومبيا. وقتاش يستدعي تسوس الاسنان قلع السن او الضرس بصفه نهائيه؟ حنا هذا اللي توجور نسيو نيفيتيوه، سي كو ما نحبوش نحيو ضرسه. دونك اون ايساي الوغ التسوس هو لا كاري دونتير. دونك السوسه باش تجي في الفم يلزم لها 4 لي فاكتور. يلزم لها دونك الماكله، يلزم لها لي بكتيري، يلزم لها دون المام باش سوا كاريي، ويلزم لو طون. هادو هما لي 4 فاكتور اللي يلزم باش يكونوا كاع على الضربه باش تكون اون كاري. دونك لو كان نحيو ان دي فاكتور لا كاري نو بو با سو ديفلوبي. دونك لو كان نحيو لي بكتيري ولا الماكله ولا لو طون ولا لا دون ما تنجمش تكون لا بكتيري. سي بور سا حنا نبروسيو سناننا و دومون تو الطون الناس باش يبروسيو سنانهم باش نتفاداو هاد السوسه لا كاري دونتير. عند لونفون لادولت لادوليسون لو فيو تو الموند كاع عندهم لا ميم تما كاع عندهم لا ميم باثولوجي هادي. وشنو هي مراحل تطور تسوس الاسنان؟ دونك السوسه تاع الاسنان مع الاول تكون بيان سور ثقبه صغيره في لي ماي، تحفر في لي ماي هي لا بارتي اكستيريور تاع لا دون، من بعد تلحق لا دونتين اللي هي تحت لي ماي، ومن بعد تلحق لو نير. دونك هذو هما لي 3 زيتاب اللي كاينين مراحل تاع التسوس. اذا لحقت لو نير توجع بزاف لا دون، هذيك هي اللي حنا نقولوا لها لا غاج دو دون. فوالا، وبعد التسوس تاع لو نير حدير ان ابسي. وشنو هي الاسباب المختلفه التي تعرض الاسنان للتسوس؟ الاسباب المختلفه هي بيان سور لو مونك ديجين. واحد كي ما يبروسيش
التسوس هو لا كاري دونتير دونك السوسه باش تجي في الفم يلزم لها 4 لي فاكتور يلزم لها دونك الماكله يلزم لها لي بكتيري يلزم لها دون المام باش سوا كاريي ويلزم لو طون هادو هما لي 4 فاكتور اللي يلزم باش يكونوا كاع على الضربه باش تكون اون كاري دونك لو كان نحيو ان دي فاكتور لا كاري نو بو با سو ديفلوبي دونك لو كان نحيو لي بكتيري ولا الماكله ولا لو طون ولا لا دون ما تنجمش تكون لا بكتيري سي بور سا حنا نبروسيو سناننا و دومون طول طون الناس باش يبروسيو سنانهم باش نتفاداو هاد السوسه لا كاري دونتير عند لونفون لادولت لادوليسون لو فيو تو الموند كاع عندهم لا ميم تما كاع عندهم لا ميم باثولوجي هادي وشنو هي مراحل تطور تسوس الاسنان دونك السوسه تاع الاسنان مع الاول تكون بيان سور ثقبه صغيره في لي ماي تحفر في لي ماي هي لا بارتي اكستيريور تاع لا دون من بعد تلحق لا دونتين اللي هي تحت لي ماي ومن بعد تلحق لو نير دونك هذوما لي 3 زيتاب اللي كاينين مراحل تاع التسوس اذا لحقت لو نير توجع بزاف لا دون هذيك هي اللي حنا نقولوا لها لا غاج دو دون فوالا وبعد التسوس تاع لو نير حدير ان ابسي وشنو هي الاسباب المختلفه التي تعرض الاسنان للتسوس الاسباب المختلفه هي بيان سور لو مونك ديجين واحد كي ما يبروسيش سنانو مليح يجوه دي كاري ينجم واحد يبروسي مليح سنانو ويجوه دي كاري مي سا ريست رار مي بصح واحد لو كان يسو بروس بارفيتمون لي دون يريسبكت بارفيتمون لي ريغل ديجين ما يجوهش دي كاري كيف يقوم طبيب الاسنان بتشخيص الاسنان المسوسه وتحديد نوع التسوس المرحله اللي وصلت ليها فوالا دونك طبيب الاسنان هو اللي يديسيدي واش من مرحله لحقت ليها لا كاري باش يشوف كيفاش يعالجها باسكو الناس يحسبوا بلي يقول لك بلومباج هي نو بلومباج راهو حاجه كبيره علم كبير لداخل كاين بليزيور تكنيك و بيان سور il faut poser le bon diagnostic il faut واحد يلقى دابور لا كاري وشنو تما واش المرض تما لو بروبليم كي يلقى وين راه لو بروبليم il pourra soigner la carie donc si c'est une carie superficielle صغيره عندها بلومباج سبيسيفيك اذا سي une carie profonde عندها تما دي تكنيك سبيسيال واذا سوفلي ولا العلوي ولا او ميليو وشاك باسيون كيفاش تجي كاين دونك هي comme c'est un virus donc ما يبراش le virus ما يبراش c'est pas comme les bactéries نشربوا les antibiotiques le virus يجي كيكون واحد عيان دونك واحد واش يلزم يدير يبدا يحس دي بيكوتمون او نيفو دو لا ليفر قبل ما تخرج هذه الحبه ينجم يدير دي غلاسون ديجا باش يبردها باش كي يدير دي غلاسون هذاك لو فيروس يفا سو كالمي تنجم ما تخرج دونك فوالا il faut prendre des vitamines il faut prendre de la vitamine C فوالا و il faut واحد يداوي المرض اللي على جالو دونك اذا عنده اون فيافر اون اونجين اي تو تنجم تخرجو باللي واحد كي تجي هذا ليرباس يفو با يكرطو سي با بيان يفو با يمسو يفو با يحكو ليديال سي يخليه وحده او بو دو كيلكو جور يروح سوف سي فوا كي اون ريبيتيسيون يمرض بزاف باليرباس يفو كي كونسولت سي با بيان سي با نورمال تأثير مادة الكافيين الإيجابية والسلبية على صحة الفم والأسنان ما هي فوائد مادة الكافيين على صحة الفم والأسنان؟ الكافيين هو القهوة ما عندوش حتى فائدة على الأسنان عنده فائدة على الرأس يكالمي العبد يبيدون دو لينيرجي يفطنوا مي بصح على الأسنان ما كاين حتى فائدة لو تي باغ كونطخ مليح للأسنان لو تي بروتيج دو لا كاري مي لو كافي ما لحد الان لا سيونس مازال ما لقاوش حاجه مليحه لو تي بور لي دون بالك ابخي يوقع حاجات ملاح باغ كونطخ يرجع لي دون كحولها دونك سي ان بو موش دونك واحد مليح واحد يبروسي مليح سنانو بعد ما يشرب قهوه ما هي المواد والمشروبات التي تحتوي على الكافيين المفيد للفم والاسنان وانت كاخصائي في طب الاسنان تنصح بتناولها انا حاب يشرب قهوه يشرب قهوه ما فيهاش نصائح الكونتر يقولوا بلي انه الشاي غني بالفلوريدات التي تقوي الاسنان وتحميها من التسوس هل هذا صحيح؟ سي فري صح لو تي يبروتيج لي دون باسكو فيه دي اوليغوميليمون وفيه الفلور هذا سي فري صح ديجا اون بو ريماركي حنا في الجزائر الناس اللي يشربوا بزاف لاتاي
سورتو في السود تاع الجزائر سنانهم كاع صحاح باسكو انهم يشربوا بزاف لاتاي سي بيان سا بروتيج لي دون. بيان سور تصفر شويه الاسنان مي بون فوالا او ميم طون تصفر الاسنان او ميم طون بروتيج لي دون دي كاري دونك تما كاين توازن كل واحد واش يحب. اللي يحب سنانو صحاح يشرب بزاف لاتاي مي يصفاروا شويه سنان. يقول باحثون ايطاليون انه بامكان القهوه محاربه بكتيريا او ميكروبات الفم المؤديه للثه والاسنان وتساعد في منع حدوث تجويفات الاسنان التي تؤدي الى تسوسها وسقوطها. اسكو صح ولا لا؟ هادو ايطاليين سورمون يعرفوا خير مني. اسكو على باليش القهوه ما باليش اسكو فيها حاجات ملاح ولا ماشي ملاح. حنا ما قريناش على القهوه حنا قرينا على الاتاي. ما هي التأثيرات السلبية لمادة الكافيين على الفم؟ التأثيرات السلبية سي جوست لا كولوراسيون. دونك سي كوم القهوة كحلة دونك elle va colorer les dents بيان سور ترجعهم كحولة. دونك واحد يدير تحت غاج ينقي سنانو يولو ملاح مي يا با دانكونفينيون سور لو بلان باثولوجيك تما لي كاري ولا لو طارتر ولا لثات التهاب كانش. سي حاجة اون بلوس اللي يحب يشرب قهوة يشرب بها اوكان بروبليم. كيف نتجنب اصفرار الأسنان بسبب القهوة أو الشاي؟ Il faut boire de l'eau après. مليح واحد يشرب الماء جوست ابخي القهوة. سي بور سا في البلدان المتقدمة يعطيك الماء افيك القهوة. وش هي النصائح اللي تقدمها في الخدمة؟ على القهوة؟ سكي كافي الشاي. دونك واحد اللي كلش هي قهوة مليحة ولا تاي مليح ولا يفو برك سو بروسي لي دون خلاص تسمى واحد ما يخليش برك لي زاليمون في فمه. خصني نشوف دكتور بوزة.